من قمة المعرفة 2024 في دبي، والتي تستضيف أكثر من 100 متحدث وتسلط الضوء على الذكاء البشري واقتصاد الذكاء الاصطناعي وعلى مهارات المستقبل. صراحة كثير مبسوطة. اليوم كان واحد من أول ال workshops اللي بعملها بحياتي، كنت متوترة شوي بس مبسوطة بالنتيجة ومبسوطة بردة الفعل، وشكرا لقمة المعرفة للاستضافة الحلوة، وشكرا انهم اعطوني فرصة اني اعطي هذا ال workshop اصلا. بتمنى انه يكونوا الناس استفادوا، واذا استفادوا عفوا. اليوم مشاركتي بقمة المعرفة، حنتكلم عن شيء كثير مهم اللي هو كيف نتعامل مع الذكاء الاصطناعي والطفرة المعرفية.